الحمد لله حمد مفتقر إلى فضله وإحسانه وجوده وامتنانه، وصلى الله وسلم وبارك على إمام أهل الافتقار والانكسار والتواضع والاضطرار سيدنا محمد، وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. وبعد، لعلك أخي قد راجعت نفسك بعد المجلس الذي مضى وأقمت على خواطرك ميزان المراقبة لله عز وجل، وصححت وجهتك في ذلك. هل ميزت بين خواطر خير وخواطر شر كانت ترد على قلبك من المجلس الماضي إلى الآن؟ مما سر القلب عند الانصراف من صلاة العشاء قبل قليل من الجامع أن أحد الإخوان أثناء السير جاء يسأل، قال: كنت أصلي فخطر في قلبي خاطر أن أخفف صلاة الركعتين لأنوي 4 ركعات فتكون أفضل وأكثر. فمن أي أنواع الخواطر هذه؟ سررت أن من انصرف من مجلس الكلام عن الخواطر ذهب وبدأ يطبق ذلك في حياته، فقلت له: أنت الآن في الصلاة، والصلاة المطلوب فيها الحضور مع الله، وقد عزمت، قد نويت عند الدخول إلى الصلاة أن تصلي ركعتين، فحالك الآن مع الركعتين. فكل خاطر يأتي ليصرفك عن الحضور مع الله في الركعتين لا شك أنه من خواطر الشر. وكونه جاءك مرة بصرفها إلى 4 ركعات ومرة بصرفها إلى التفكير في الصدقة كما أخبرني لم تخني الذاكرة، فمعنى هذا أنها من أين جاءت؟ من الشيطان. لماذا؟ لأنه نوع أنواع الصوارف، همه أن تخرج عن حضورك مع الله عز وجل في حال صلاتك. لهذا إذا دخل أحدنا إلى ميدان عبادة ينبغي أن يحكم حاله في العبادة، وسيأتي بإذن الله الحديث عن الحضور مع الله تعالى في العبادات. بقي القلب الآن، المنافذ أغلقت، من أقمت المصافي التي تصفي هذه المنافذ فلا يدخل إلى القلب سوء. لكن القلب نفسه إن أغلقنا منافذ السوء هل بقي فيه شيء من السوء أو لا؟ هذا حديث هذه المجالس التي تقبل علينا الآن. إذا أغلقت مداخل السوء على قلبك فينبغي أن تقبل على قلبك بالتنقية، بالتطهير، بتخليص القلب مما علق به، مما تعلق به من السوء فيما مضى من الأيام، قبل أن تحرس عينك وأذنك ولسانك، قبل أن تضبط الخواطر. كانت أشياء خلصت إلى قلبك، تسللت إلى القلب، ومنها ما استقر في القلب. والقلب في أول خلقه يخلق على فطرة نقية. الله سبحانه وتعالى يخلق الإنسان على أحسن تقويم، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. وقد جاء في الحديث عنه صلى الله عليه وآله وسلم: كل مولود يولد على الفطرة فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. إذن الأصل في الإنسان النقاء، الطهارة. ليس من الصواب أن نعتقد أن الأصل في الإنسان الخطيئة فيحتاج إلى تطهير، لا، فضل الله اقتضى أن الأصل في الإنسان الطهارة، لكن إغفال الحفاظ على القلب يجعل القلب يتلوث. والثوب الأبيض النقي إذا هب عليه الغبار والوسخ سارع إلى أن يلصق به هذا الوسخ، فيحتاج إلى جهد حتى يتنظف. كذلكم القلب نقي أبيض، فإذا تعرض لواردات السوء، إذا تعرض إلى القاذورات، إلى الأوساخ، علقت هذه بالقلب، يحتاج إلى غسيل، يحتاج إلى تطهير، تنظيف، يحتاج إلى معالجة. فإذا أغلقت منافذ الشر على قلبك أقبل على قلبك بتطهيره، ونقي قلبك من الميل إلى محبة شهوات الدنيا. خاطب قلبك: الحلال من شهوات الدنيا نأخذه لا بأس، المتيسر منها نلتذ به بما يسر الله لنا وأباح لنا. لكن القلب لم يخلق لكي يلتذ بالدنيا. نعم، الطعام التذ به بفمك، الشراب التذ به بفمك، المنظر الحسن الذي أباح الله لك التذ به بعينك، الأشياء التي أباحها الله تعالى لك التذ بها ونفسك بأعضائها المتعلقة بها، المعاني التذ بها بروحك. لكن أمور الدنيا لا ينبغي أن يكون للقلب تعلق بشهواتها. حب الدنيا رأس كل خطيئة، فأقبل على قلبك بمعالجة هذه المشكلة. ولمعالجة هذه المشكلة تحتاج إلى تفكيك هذه المشكلة، وهي الوقوف على معاصي القلب.
كيف نطهر قلوبنا من معاصيه. القبة، السقف لكل معاصي القلوب الدنيا، محبة الدنيا. لكن هذه تحتوي على عناصر، من هذه العناصر الحسد، من هذه العناصر الكبر، من هذه العناصر الرياء. تحتاج إلى تعامل مع كل عنصر من هذه العناصر لتطهير القلب منه، فتخلص من ظلمة محبة الدنيا. أيضا أقبل على قلبك بتنقيته من سوء الظن بالناس أو احتقار الناس أو الترفع عليهم. املأ قلبك حسن ظن بالناس، محبة خير للناس، رحمة بالناس. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. العلماء يسمون هذا الحديث المسلسل بالأولية. ما معنى المسلسل بالأولية؟ كل شيخ حدث تلميذه بهذا الحديث يقول حدثني شيخي فلان وكان أول ما سمعت منه هذا الحديث. لماذا جعلوا أول ما يسمع الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم أو يرحمكم من في السماء؟ قالوا لأن في ابتداء سماع العلم وحديث رسول الله صلى الله عليه وسلم بحديث الرحمة هذا بداية تهيئ لطالب العلم بداية صحيحة في فهم معنى المعاملة مع العلم، كي يزداد مع العلم رحمة بالخلق، فيزداد قربا من الخالق جل جلاله. فإذا جئنا إلى آحاد أمراض القلوب سنجد أن أخطر وأعمق وأدق وأشد وأصعب أمراض القلب ومعاصي القلب 3. هذه المعاصي 3 معاصي قلبية، أصلها مكانه القلب، تترجم بعد ذلك بتصرفات، بأفعال، بأقوال ممكن، لكن أصل المشكلة أين؟ في القلب. أول هذه المعاصي الكبر، والعياذ بالله من ذلك. معصية الكبر. معصية الكبر أصلها مرض دقيق اسمه العجب. ما معنى العجب؟ شهود أو نسبة الفضل إلى النفس لا إلى توفيق الله. نجحت في عمل من أعمالك، أيوة هذا بذكائي، هذا بتخطيطي، هذا بعملي. يا أخي أناس كان لهم ذكاء وتخطيط وإتقان وعمل أكثر مما فعلت ولم ينجحوا، فما الفارق بينكما؟ قال يمكن الظروف. من الذي يظرف الظروف؟ تدبير الله سبحانه وتعالى. إذا وجد الإنسان من نفسه مكنة في حفظ آيات من كتاب الله أو أحاديث من كلامه صلى الله عليه وآله وسلم، من أين جاءه ذلك؟ قال سهرت وتعبت وذهبت إلى المشايخ. صحيح، من وفقك إلى ذلك؟ الله. إذا استطعت أن تجمع شيئا من المال وتنفقه في أعمال الخير، من بر، من صدقة، من معروف، نعم أنت الذي بذلت ذلك، لكن من الذي ألهمك فعل ذلك؟ الله. فنسبة الأعمال إلى النفس مع عدم شهود الفضل أو إرجاع الفضل في ذلك إلى الله اسمه العجب، إعجاب الإنسان بذاته بنفسه. العجب هو أصل مادة الكبر في نفس الإنسان. فإذا وقر في نفس الإنسان معنى العجب بدأت شجرة الكبر تنبت في قلب الإنسان. والكبر له وجهان، وجه إلى الباطن ووجه إلى الظاهر. الوجه الذي إلى الباطن شهود الفضل للنفس على الغير. ما معنى هذا الكلام؟ أرى لنفسي فضلا على غيري، أني أفضل من غيري، أنا خير منه. إبليس قالها، أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. ما الذي أضاع إبليس؟ أنا قولة أنا خير منه، أي أنه رأى لنفسه الفضل. ما الذي أثمره رؤية الفضل للنفس على الغير؟ أثمر شعورا بالترفع على الغير. هذا الشعور في أوله إحساس في داخل القلب، لكنه يتحول بعد ذلك إلى ماذا؟ إلى سلوك. ولهذا قالوا الكبر له 3 مراحل: حال في القلب، فعل أي تصرفات بالأعضاء، ألفاظ باللسان، قول باللسان. يبدأ الكبر في داخل الإنسان، يعجب بذاته، ينسب التميز أو الميزة التي عنده إلى نفسه وليس إلى الله، ثم بعد ذلك يقارن بين ما عنده وأحوال الآخرين فيرى لنفسه الرفعة على الآخرين. خلاص هو وقع في الشبك، ما دام لم ينسب المسألة إلى فضل الله سيقارن. طيب أنا صرت كذا وهؤلاء لا، هم أقل مني، ينظر إلى الآخرين أنه أفضل منهم. هذه كلها لا تزال في حدود القلب،
خواطر في داخل القلب. ما الذي يثمره ذلك؟ سلوك. مثل ماذا؟ يمر على الناس لا يريد يسلم عليهم، ينتظر أن يسلموا عليه أولا، هذا أصبح سلوكا. ينظر إلى الآخرين بعين الازدراء والانتقاص، هذا أصبح ماذا؟ سلوكا. يتعامل مع الناس بجفوة، هذا أصبح سلوكا. يرفض قبول الحق من الآخرين إذا نصحوه، هذا أصبح سلوكا. فالكبر أوله معنى في القلب، خاطر في القلب يقره الإنسان، حال في القلب، يتحول بعد ذلك إلى سلوك. ما الذي يثمره هذا السلوك؟ يثمر بعد ذلك أقوالا. إبليس كان في الحقيقة عابدا في البداية، هو من الذين أكثروا من صور العبادات، حتى قال بعضهم أنه لا يوجد في الأرض شبر إلا ولإبليس سجد فيه، لكن سجود ظاهر مع إغفال تنقية القلب. كلما سجد كلما شعر أنا أعطيتك يا رب، أنا سجدت لك، استغفر الله، أنا عملت، أنا. المسألة أصبحت ذات، عودة إلى ذاته هو. ثم بعد ذلك بدأ يشعر أنه ينبغي أن يكون أقرب من غيره وأفضل. يا رب يعني بعرقي أنا سجدت وعملت، رقي، أدخل دائرة المقربين، فصار يقارن بين نفسه وبين بقية المقربين، أنا عبدت أكثر منهم، يطلب الارتقاء أكثر، جاءه رقي، خذ، إلى أن صار رئيس المقربين. وكان يلقب بطاووس الملائكة. إبليس كان يلقب بطاووس الملائكة، سبحان الله، إلى هذا الحد. والمسألة في داخله لكن تحولت من عجب، نسبة العبادة إلى نفسه ليست إلى الله، احنا قلنا يبتدئ بالعجب، ثم صارت مقارنة بينه وبين غيره، أن رئيس المقربين طاووس الملائكة. فلما جاء أول اختبار، خلق الله عز وجل آدم من طين ونفخ فيه من روحه وأمر الملائكة أن يسجدوا له. حصل هنا استشكالان. استشكال من ذوات ليس فيها كبر ولكن أرادت أن تعرف، وذات فيها كبر. ليس من الخطأ أن تستشكل شيئا، أن تعترض على شيء، أن تستفهم شيئا عن شيء، أن تقول أنا غير مقتنع بذلك أريد أفهم، هذا ليس مكابرة، ليس عناد. إن كان الصدق هو الذي دفعك إلى ذلك. الملائكة يقولون قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ونحن نسبح بحمدك. هذا سؤال، استفسار قاله الملائكة لرب العزة. استشكلوا الأمر، هم يعبدون الله، يسبحون بحمده، مخلوقون من النور، لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. لكن فجأة الحق عز وجل جاب مخلوق من طين ما سجد لله سجدة ولا رأوا فيه فضل ولا تميز عليهم، وقال لهم اسجدوا، يعني إني جاعل في الأرض خليفة. ما هذا الخليفة؟ نحن نسجد ونعمل. فقال الله تعالى إني أعلم ما لا تعلمون، إني أعلم ما لا تعلمون. الملائكة توقفوا عند هذا الحد. نعم سبحانك أنت تعلم ما لا نعلم، انتهت القضية. لكن إبليس كان عنده الكبر، نسب أعماله إلى نفسه وليس إلى توفيق الله، رأى أنه أفضل من غيره. كيف هذا المخلوق من الطين تريدني أسجد له؟ ما منعك أن تسجد؟ إيش قال إبليس؟ أنا خير منه. جاءت له مقارنة، خلقتني من نار وخلقته من طين، قال فاخرج منها. لاحظوا هنا بدأت المسألة في داخله ثم صارت سلوكا. ما هو السلوك؟ رفض السجود، معصية الله عز وجل، عدم الإقرار، الأخذ بأمر الله، هذا فعل، لم يسجد، امتنع عن فعل. ثم تلاه بعد ذلك القول، اللفظ أنا خير منه. ثم تلاه بعد ذلك الإصرار على الباطل، فبعزتك لأغوينهم أجمعين. طيب أنا بوريك. يقول لمن؟ يقول لرب العزة سبحانه وتعالى، يتحدى من؟ هذا من أين جاء؟ من مصيبة الكبر، شعوره بالترفع. ترتب على هذه المصيبة مصيبة ثانية وهي المراءة، وسيأتي الكلام عنها. الرياء، صار يباهي، يريد غيره ينظر إليه أنه أفضل. ترتب على ذلك مصيبة ثالثة وهي الحسد. بدأ بعد ذلك يؤذي آدم وذرية آدم ولا يزال يترصد لهم، أعاذنا الله وإياكم منه. من أين كل هذا جاء؟ جاء من مصيبة الكبر. إذن عرفنا أين يكون منزع الكبر. هذه واحدة. ثانية، الكبر في حقيقته إذا أردنا أن نتكلم عن الكبر من تصنيف أو من زاوية أخرى هو جهل. من أين يأتي الكبر؟ منبع الكبر، أصل الكبر، منبت الكبر الجهل. ولهذا كان بعض السلف يقول بقدر ما يزداد في الإنسان من الكبر يزداد فيه من الجهل.
كان بعضهم يقول بقدر ما يدخل في نفس الإنسان من الكبر يخرج من العلم. ما يمكن أن يجتمع كبر وحقيقة علم. صورة علم ممكن يحفظ أحكام ويحفظ آراء ويحفظ تقريرات ويتقن أعمال، لكن حقيقة العلم لا يمكن أن ينالها أبدا متكبر. بقدر ما يدخل من الكبر يدخل جهل ويخرج علم من داخله. لماذا؟ ما هو ارتباط الجهل بالكبر؟ أنت تتكبر بماذا؟ هذا يأتي هنا بيان الجهل. على ماذا تتكبر؟ تتكبر بسبب العلم، هذا من الجهل، لأن العلم إما أن يكون حجة لك أو حجة عليك. كلما تعلمت أكثر كلما حاسبك الله تعالى أكثر. فما الذي يجعلك تتكبر؟ ويل للجاهل حيث لم يعمل مرة، وويل للعالم حيث لم يعمل 1000 مرة. تعال، كلما ازددت علما كلما ازداد الحساب عليك. إذن ما الذي يجعلك تتكبر على الآخرين بكثرة علمك؟ بماذا تتكبر؟ بتدينك، صليت، قمت الليل، استقمت، عملت شيء من الصالحات، صور الأعمال الصالحة، ضمنت القبول. بما تتكبر؟ تعال، الذي وفقك إليها الله، ولولا توفيقه ما عبدته. ثم بعد ذلك أنت إلى الآن لم تتيقن من القبول، هل قبلت أعمالك أو لم تقبل؟ لا إله إلا الله. ربما تنظر إلى إنسان تزدريه وترى أنه لا شيء أمام ما عندك من علم أو عبادة أو استقامة، ويكون قلبه معمورا مع الله أضعاف ما في قلبك. ربما تدخل الجنة بشفاعته في يوم القيامة. هذا الذي تزدريه. عاصي، ربما يكون عاصي، نعم. هل ضمنت أن العاصي سيموت على معصيته حتى تزدريه وتتكبر عليه؟ أنت تحتقر المعصية، لا تحتقر العاصي. نعم، المعصية كلنا لا نحبها، وإن صدرت منا نستغفر الله منها، لكن لا يجوز احتقار العاصي، لأن الخواتيم مجهولة مبهمة. ربما ينظر الله تعالى إليه نظرة فيتوب عليه ويقبل بقلبه فيصير من الصديقين المقربين عند الله تعالى. وأنا طيب، أنا الآن كذلك أعبد وبدأت قبله في الاستقامة، هل تضمن استمرارك؟ كم من الناس كانوا على استقامة ثم انصرفوا بعد ذلك والعياذ بالله. وهنا لاحظ مسألة: الذي يقر نفسه على الكبر على الناس بسبب عبادته لابد أن ينصرف عن العبادة. خذها قاعدة. تريد مثل؟ إبليس، كنا نذكره قبل قليل، عبد أكثر منك بكثير، والآن ما حاله؟ أبعد الناس عن العبادة، كافر والعياذ بالله، ضال مضل للخلائق. فمن تكبر على غيره بسبب عبادته سيعاقب بترك العبادة، بالإعراض عن العبادة. إذن أنت غير ضامن أن تستمر على العبادة. بماذا تتكبر على الآخرين؟ إذا كان العلم والعبادة أشرف شيء لا يبيحان لك أن تتكبر. بالمال لا تجعلنا نضحك، شر البلية ما يضحك. المال تتكبر به، حلاله حساب وحرامه عقاب. الإنسان يسأل عن كل شيء مرة ويسأل عن المال مرتين، من أين اكتسبه وفيما أنفقه. مجنون أنت؟ عاقل؟ تتكبر بماذا؟ بمال. الفسقة والكفرة عندهم أموال أكثر منك، بما تميز؟ بالمال. المال مطية، إن أحسنت التعامل معها قربتك إلى الله، لكن في ذاتها تعتقد أنها فضل، أنها وشيء تستحق أن تتكبر بما؟ بنسبك، بقبيلتك، بعزوتك. هذا من السخف. أنت تتكبر بشيء ليس لك فيه يد، لم تعمل عليه. أنت ليس لك يد في نسبك، وليس لك يد في عشيرتك وقبيلتك. لم تختر أن تكون من نسل كذا، ولم تختر أن تكون من قبيلة كذا، فكيف تتكبر بشيء ليس لك يد في تحصيله، ليس لك فضل في تحصيله؟ إذا لا يوجد شيء يستحق أن تتكبر على غيرك. فمجمل موضوع الكبر، مجمل حالة الكبر جهل. هل يرضى المؤمن السائر إلى الله السالك؟ ترضى يا مريد الله أن تعيش على الجهالة في معاملتك مع الله؟ طيب، اتضح لنا الآن إشكالية الكبر، اتضح لنا منحاها، خطورة الكبر. العزة ردائي والكبرياء إزاري، فمن نازعني في أحدهما قصمته ولا أبالي. ترى خطورة أكبر من هذا؟ الذي يقوم على إقرار نفسه على التكبر على الكبرياء ويسكت ويرى المسألة سهلة، أول خطورة أنه معرض لحرب الله عز وجل. قصمته ولا أبالي، يقول الله في الحديث القدسي. ومن يقوى؟ ما السبب؟ قالوا لأن هذا منتهى الاعتداء. لماذا منتهى الاعتداء؟ أن تدعي ما ليس لك، أن تنازع الله في أوصافه. الذي له الكبرياء أكبر، كلمة كبرياء الشيء الأكبر له الكبرياء، فأنت تنازع الأكبر سبحانه وتعالى. أنت في الصلاة تقول الله أكبر، فكيف تتكبر؟
هذه خطورتها. ولهذا قال العلماء: لله صفات جلالية، ولله صفات كمالية، ولله صفات جمالية، وعبادتنا لله أن نعمل مع الصفات الجلالية بما يقابلها. لله الكبرياء، لنا ماذا؟ تواضع. لله العزة، لنا ماذا؟ تذلل. لله الغنى، لنا ماذا؟ الافتقار. لله القدرة، لنا العاجز. إذا نظر الله إليك وأنت تتخلق بالأخلاق التي تليق بك فيما يقابل أخلاق الربوبية الجلالية، رضي عنك. وأما أخلاق الربوبية الجمالية اقتدي بها، تخلقوا بأخلاق الله. الله رحيم، كن رحيما. الله كريم، كن كريما. الله عفو، كن عفوا. الله حليم، كن حليما. هذه صفات يحب الله عز وجل منك أن تقتدي به فيها. وهناك صفات كمالية. صفات الكمالية إذا تحققت بما يقابل الصفات الجلالية، قابلت الكبرياء بالتواضع، العزة بالذلة لله، الغنى بالافتقار لله، وأخذت بالكرم، اقتديت بأخلاق، تخلقت بأخلاق الله في الكرم، صرت كريما، صرت رحيما، صرت حليما، تجلى الله عليك بأوصافه الكمالية. أنت عاجز، يعطيك قدرة من قدرته. أنت ضعيف، يعطيك قوة من قوته. أنت جاهل، يعطيك علما وحكمة من علمه وحكمته. وعلمناه من لدنا علما. يعطيك العلم سبحانه وتعالى. لماذا؟ لأنك أحسنت التعامل مع أسمائه وصفاته. هذه خطورة الكبر في عقيدتك، في حالك مع الله. أيضا خطورة الكبر على الأمة. أنت يا سائر إلى الله عز وجل نفع للخلائق وباب لنفع الخلائق. لا ترضى لنفسك أن تكون سببا في تخريب هذه الأرض. كيف تسير إلى الله وأنت تخرب الأرض التي استخلفك فيها؟ إني جاعل في الأرض خليفة. استخلفك على هذه الأرض، أصلح، لا تخرب في هذه الأرض. ما معنى هذا الكلام؟ أكثر المصائب التي في الأرض مبدأها من الكبر. كل ما ترونه من الحروب، ما ترونه من الدمار، من الاختلاس، من السرقات، من الرشوات، من القطيعة، من البغضاء، من التدابر، بدايتها إقرار النفس على الكبر. إذا نحن نتكلم عن شيء يتعلق بعلاج مشاكل العالم الذي يحيط بنا، لكن من أين تبدأ معالجة مشاكل العالم؟ لا تبدأ من أن ينفخ أحدنا صدره ويرى أنه المصلح الذي سيصلح العالم، ولو كان باسم الإسلام، لكنها تبدأ بأن يعود الإنسان على قلبه ليطهر قلبه من أمراضها. طيب، عرفنا خطورة الكبر أو طرفا من خطورة الكبر. كيف نعالج الكبر؟ هذا ما نصل إليه الآن في نهاية مجلسنا. قال العلماء: علاج الكبر في أمرين: علم وعمل. علم وعمل. أما العلم أن تعلم من أنت. تعال تذكر وتفكر واقرأ وطالع واعرف من أنت. بدايتك نطفة مذرة، نهايتك جيفة قاذرة، أنت بينهما تحمل في بطنك العذرة، الوسخ أكرمك الله. ما أنت؟ خلقت من ماذا؟ منتهاك إلى ماذا؟ أو أنت ضعيف، الجوع يسقطك، التعب يرهقك. كان أمير المؤمنين علي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي عنه يقول: عجبت ممن يتكبر وهو ضعيف تنتنه العرقة، إذا عرق رائحته صارت هو ما يطيق نفسه، تنتنه العرقة، وتقتله الشرقة، إذا أخذ الماء وشرق خلاص يموت، ممكن يموت بالشرقة. تنتنه العرقة وتقتله الشرقة وتورقه البقة. البقة هذا نوع من الحشرات أصغر من البعوض، يدخل إلى داخل الجسم مثل البراغيث. لو دخلت إلى جسمك لا تستطيع أن تنام طول الليل. هذا المخلوق الضعيف يسهرك طول الليل. أنت ضعيف في حقيقتك، لكن القوة تأتيك من التجائك إلى الله. إذا علمت هذا الأمر وتحول هذا العلم إلى شيء ترسخ بداخلك، تفكرت فيه، تحول إلى حال فيك، يحتاج بجانبه إلى عمل. ما هو هذا العمل؟ احرص على الأعمال التي تنمي التواضع في قلبك. احرص على المبادرة. كل ما لقيت أحد من الناس ابدأ أنت بالسلام والمصافحة، مهما كان، كبير صغير صاحب مخالف، أنت الذي تبدأ. لا تطع خواطر نفسك يا مريد، انتبه، لا تضحك عليك نفسك تقول لك لا لكن من باب الكبر على المتكبر فضيلة. خل هذا الكلام الآن. أنت ابدأ من لقيت بالسلام والمصافحة، هذه واحدة عمل. شيء الثاني، بادر إلى الأعمال التي فيها فضل وفيها كسر للنفس. دخلت إلى المسجد وجدت شيء من الوسخ، نظف في المسجد. كان شيخنا الشيخ محمد متولي الشعراوي رحمة الله تعالى عليه رحمه الله، كان من الأكابر أهل المراعاة لشأن القلوب. كان بعض الأحيان يفتقدونه، يجدونه في بعض مراحيض المسجد،
بيت الخلاء في المسجد، يغلق الباب وينظف القاذورات التي في المرحاض. فلما سأله بعض خاصته قال: خفت على نفسي الكبر، أن أعجب بنفسي، الناس كلها تقول الشيخ الشعراوي الشيخ الشعراوي، وتلفزيون ووزير وسيارة وخدم وحشم واعتقاد الناس فيه، خشيت أن أضيع، فأردت أن أذكر نفسي بشيء عملي. لهذا تجد الذين يغلب على قلوبهم الكبر يصعب عليهم أن يتقبلوا حتى هذا الكلام. يعني قلت له: قم ونظف القاذورات، قل: إيش هذا الوساخة، يريدنا أن نكون متسخين. كنا نذكر قصة سيدنا أويس القرني رحمه الله تعالى، أنه ذات يوم من الأيام كان يجمع الطعام من بعض المزابل ينظفه ويعطيه الفقراء المحتاجين الذين لا يجدون الطعام، وكان يقول: اللهم لا تؤاخذني بمن بات جائعا من أمتي محمد. اسمع يا أخي التاجر الذي أعطاك الله شيء من المال، هذا ما كان عنده مال ولا طعام، يلقط الطعام من الكسر التي في المزابل ينظفها، واللي يتصدق على الفقراء والمساكين، ثم بعد ذلك يقول: لا تؤاخذني بمن بات جائعا من أمتي محمد. ذات يوم جاء أحد الكلاب ونبح وهو على المزبلة، فقال: يا هذا، يكلم من؟ الكلب: لا تؤذيني ولا أؤذيك، آخذ مما يليني وتأخذ مما يليك، فإن أنا اجتزت الصراط ودخلت الجنة يوم القيامة فأنا خير منك، وإن أنا هويت من الصراط إلى النار فأنت خير مني. هذه حقيقة يا إخوان. نعم، الكلب يوم القيامة يتحول إلى تراب. أحدنا لا قدر الله إذا دخل إلى النار ماذا ينفعه؟ الكلب خير منه. البعض سمعنا نذكر هذه القصة شنع وصاح وكيف وليش، وتريد الناس يأكلون من المزابل. لا، أريد الكبر الذي في قلبي وقلبك أن يخرج. نريد نعالج أمراض قلوبنا يا إخواني. هذه أعمال ينبغي أن نحرص عليها. من هذه الأعمال خدمة الفقراء والمساكين. في حيك بعض الفقراء أو الحي القريب فقراء ومساكين، اذهب واخدمهم. اذهبي اسألي عن أيتام أو فقيرات أو مريضات عاجزات، نظفي ثيابهن، ساعديهن على دخول بيت الخلاء، اغسليهن، لأن هذا فيه كسر لمعنى الكبر في النفس، قاسية على النفس، لكن فيه تهذيب للنفس وتربية لهذه النفس. فإذا علم وعمل يعالج به الكبر مع إلحاح على الله تعالى بالدعاء. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يخلص قلوبنا من دق الكبر وعظيمه. أسأل الله عز وجل أن يرزقنا كمال العبودية له. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يحققنا بدوام الانكسار له. أسأل الله عز وجل أن يفتح لنا في معرفة بأنفسنا توصلنا إلى معرفة به، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.